لافوريا روخا منتخب اسبانيا. كرة الى ضربة ركنية، هي الثانية في المباراة للريال والسادسة في المباراة. كرة من ضربة ركنية تلعب وتبعد. بوسكيتس محاولة قائمة مرة أخرى. لاحظ ما الذي يفعله الساحر في المباراة. نعم هنا المرور، وهذه كرة جميلة. كرة تصل الآن لمارسيلو، خطيرة، جول جول. ريال مدريد يتقدم في قلب الكامب نو. بيكي بالخطأ، جيرار بيكي بالخطأ، ومارسيلو بعرضيته المثيرة الجميلة اللي قال عنها بالفعل هنا. هذه الكرة، هذه هديته وهذه ألعابه، وهذا ما يفعله بالفعل كما يفعل بائعي الورود. ياتي بالكرات الجميلة، والكرة في مكان صعب جدا حاول يبعدها وقد سجلها في شباكه. وامام من؟ اوهو رؤوف. ريال مدريد وصلت الى ميسي، ممكن يسدد، سدد، والتألق على نافاس مرتين في الكرات الماضية. تألق كبير، تألق لافت لنافاس في مباراة هذا المساء. وهذه كرة تلعب الآن ولا زالت لميسي بالفعل في المكان السليم. تسديدة قوية وخطيرة، وحارس المرمى هنا وحكم المباراة يحتسب ضربة جزاء، يحتسب ضربة جزاء، ضربة جزاء لبرشلونة لسواريز. ضربة جزاء، كرة مشتركة، وفي انذار على كيلور نافاس. ضربة جزاء تأتي في الدقيقة 75. يا لها من إثارة كبيرة، ويا له من ضغط رهيب مارسه برشلونة هذه اللعبة. وهنا طبعا هل كانت ضربة جزاء؟ هذه اللعبة طبعا لدينا الخبير التحكيمي هنا في قنوات ابو ظبي الرياضية ايتورالدي، الحكم الذي سبق وأنا دار كلاسيكو العالم الكبير. هذه ضربة الجزاء اللي احتسبت. وهنا ميسي، هنا ميسي افضل هداف في تاريخ السوبر الاسباني ب 12 هدف من 15 مباراة، يبحث عن هدف رقم 13. عنده 5 أهداف في مرمى ريال مدريد في 4 مباريات، قابلهم 4 مرات، سجل 5 مرات، ويبحث عن هدف السادس في طبعا السوبر. وطبعا هو الكل يعلم بأنه كبير هدفي الكلاسيكو ب 23 هدف. إن سجل الآن يكون هدف رقم 24، وطبعا يضاعف أرقامه. لكن ضربة جزاء، ضربة جزاء. ليونيل ميسي يتقدم، جول جول. يعود برشلونة، يعود برشلونة بضربة جزاء، وتكون الأمور 1-1. ضربة جزاء. شوف فرحة البرشلوني الصغير قبل الكبير، لأن برشلونة الآن بالفعل يتعادل. ضربة جزاء بكل ثقة طبعا يسجل ميسي ويتعادل برشلونة، وإثارة الشوط الثاني مستمرة. نعم بالتالي كل مبارياتهم طبعا في السوبر تشهد الأهداف، والآن لدينا 44 هدف. وهذه كرة جميلة في المكان السليم بالفعل، وهذه محاولة خطيرة، فرصة كانت ولكن أبعدت. برشلونة أخطر في الدقائق الماضية، وهذه محاولة الآن وصلت إلى بالفعل تنقل لكريستيانو رونالدو، يتقدم وأمام بيكي، يمر ويسدد. الله زلزال في الكامب نو، 7 درجات بمقياس رونالدو وليس بمقياس ريختر. زلزال في الكامب نو، بطله كريستيانو رونالدو. هدف مثالي، لعبة مثالية كانت لبرشلونة، تحولت مرتدة مثالي، هو اللي بداها. وبعد ذلك عينك على الساحر، على اسكو لكريستيانو رونالدو. لما مر أخذ القرار، ويا له من قرار، أخذ القرار ويا له من قرار
في مقتل هذه يا كريستيانو رونالدو، في مقتل. نعم ياتي الهدف الثاني الآن، ويا له من هدف لا يصاد ولا يرد، وبالتالي كريستيانو رونالدو نعم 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 زلزال في الكامب نو. وإذا توج بالسوبر الإسباني أعتقد بأنه لا مجال، كرة ذهبية خامسة طبعا كريستيانو رونالدو، ستكون هذه الكرة في المكان السليم، وهذه كرة حكم ضربة جزاء، ضربة جزاء، ضربة جزاء. لا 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 عفوا، يا إلهي ما الذي يحدث؟ طرد على رونالدو، طرد على رونالدو، طرد على رونالدو. حكم المباراة يرى بأن هناك تحايل. هذه الكرات الماضية وهنا تقدم بينه وبينهم تيتي، هنا سقط كريستيانو رونالدو، لكن حكم المباراة هذه اللعبة طبعا، هذه اللعبة، لكن حكم المباراة طبعا ربما كريستيانو عنده انذار، والانذار الثاني يعني بأن كريستيانو رونالدو يخرج مطرودا من أرضية الملعب. وصلت الآن إلى جوردي ألبا، شخصيا أضعه كأفضل لاعبي فريق البرسا في هذه المباراة الآن، لكن رجل المباراة في اعتقادي هو الساحر بالفعل إسكو في مباراة هذا المساء. كرة جميلة تلعب الآن، مرتدة، السلاح الفتاك، السلاح الفعال، السلاح الجميل، السلاح الخطير لأسونسيو في المكان السليم، سدد. أسونسيو يأتي برصاصة الرحمة، والريال يفجرها في الكامب نو بالثلاثة يفجرها أسونسيو ويتقدم الريال. ويا لها من مباراة مثالية، مباراة مثالية بكل معنى الكلمة. نعم مثالية بكل معنى الكلمة. ويا لها من نهاية، ويا لها من قدم يسرى في غاية الروعة والدقة والجمال والإثارة، تذهب هكذا وتستقر، وبالتالي ريال مدريد في الكامب نو يفجرها. واو، هذا القرش الأبيض، هذا إذا كان في لاعب في كرة القدم يجيبه يعني يجيبه. وسجل الريال أول أهداف المباراة في الشوط الثاني المثير في تلك المباراة. هنا محاولة لخارج أرضية الملعب، هذه الكرة الماضية وهذه الكرة اللي صدت، وأسونسيو سدد. الله الله، يا لعيب يا لعيب أسونسيو، يا لها من قذيفة ويا له من هدف. اضحك يا زيدة، اضحك يا زيزو. ريال مدريد يتقدم ويا له من تقدم، هدف ويا له من هدف، قذيفة ويا لها من قذيفة. هكذا يكون التسديد وإلا فلا، هكذا تكون الكرات بعيدة المدى وإلا فلا. أسونسيو يسجل، وأسونسيو هنا يعلن تقدم فريق ريال مدريد. ويا لها من بداية في بيت الرعب يبدأ ريال مدريد وفي الكلاسيكو. لكن شوف النقلات والتنقلات، هذه الثانية على الأقل الآن تصل فيها توني كروس، نقلت الأمام فريق برشلونة عندما يسترجع الكرة يفقدها بعد ذلك بسهولة، والدليل على ذلك هذه الكرة الآن الخطيرة، فرصة قائمة، جول سيرك مدريدي في الكلاسيكو، سيرك مدريدي. نعم، هدف ثاني في كل تنقلاته ونهايته أشبه بالسيرك يا كاساميرو. هدف مدريدي ثاني عن طريق كريم بنزيما. ريال أفضل، ريال أخطر، ريال
وميسي يحتاج وكريم بنزيما. مباراة كبيرة يقدمها في الشوط الأول. أنا تكلمت وقلت أن برشلونة عندما يسترجع الكرة يفقدها بسهولة. هذا حدث، وكرة مارسيلو واستقبال من كريم بنزيما، تخطى الفرنسي ضحك على الفرنسي تخطى الفرنسي وسجل هدفا جميلا. وريال مدريد نعم يتقدم مرتين ويضع الآن ربما قدمين قريبا.